السلام عليكم، هلا والله بالشباب، ان شاء الله بخير. اليوم عندنا شرح مبسط على لقب المسالم. هنا ايش كم نقطة اشرح لك اياهن وتنزل وان شاء الله تاخذه. اول شي يكون تقييمك من بلاتينيوم وفوق. ثانيا تنزل سولو بخريطة نوسة، هاي الخريطة تنزل بيها. وثالث شي تظل بكمبر، تاخذ دم، تاخذ سموكات، بس شنو اكثر شي؟ اخذ سموكات على مود تعمي العدو والعدو ما يشوفك اصلا، تاخذ سموكات لحد ما الجنطة تنملي. 4، تسوي تحالف ويا صاحبك او ويا اخوك، يخلي هو يشيل اللواعيب والبوتات لحد ما يظل اثنين بال game، انت وهو. فهو شو راح يسوي بالاخير؟ يفجر نفسه وانت تاخذ اللقب، تاخذ مركز اول وتاخذ اللقب. تمام؟ اذا تريدون جزء ثاني على لقب خبير السلاح او اي لقب تريدونه اكتبوا بالتعليقات وانا راح اسوي لكم شرح عليه واشوفكم شلون تاخذونه، اعلمكم يعني شلون، اعطيكم الاساسيات. مع السلامة.